عودة الندل. حبيب العدلي يدشن امبراطورية اعلامية تديرها زوجته الهام شرشر وباشراف مكرم محمد احمد. يا عبد الستار، كنت فين يا عبد الستار من زمان؟ طبعا لو جيت درست انت الذمه الماليه لحبيب العدلي قبل ما يبقى وزير داخليه وقبل ما يبقى اسمه ايه ده كمان حتى في الامن الدوله، مش هتلاقي عنده نكله. لكن بوجوده في وزاره الداخليه سواء على راس جهاز امن الدوله وقتها ثم بعد كده وزير لمده طويله، عمل ملايين الراجل ده. فلما اتحاكم والحركات بتاعت 25 يناير عاد مرة أخرى بتأسيس إمبراطورية إعلامية. الإمبراطورية دي فيها بقى جورنال وفيها مواقع وفيها جو كده، من ضمنهم الجورنال ده، جورنال اسمه الزمان. زمان غريب يا زمان. طب اوعى كده بقى، فاكرين انتوا لما اتكلمنا مرة على إلهام شرشر وازاي انها كانت في ملحق الجمعة بتضرب مقال يومي كل قصدي اسبوعي كل جمعة، وتقعد تقول لكم فيه او تقول اللي بيقروا يعني صلينا الفجر، يا ترى داعين ربنا، يا ترى ربنا بيتقبل معانا، عايزين نمسك ايدين بعض كلنا. فاكرين الجو ده؟ والله كان مقال كل اسبوع في كل الجمعة، يعني ملحق الملحق الديني من الجمعة، مقال صفحة كاملة، والمقال بيتكلم كله على الله والعبادات والإيمان، وعلى المقال الصورة دي. وكل كلمتكم أنا في الحلقة عن الصورة دي. أيوة دي إيه يا ولاد؟ ده بنازير بوتو، إيه الجو ده؟ دي بقى الصورة دي كانت بتتحط على مقال بقى، وإن القرآن في الفجر يقترب من قلب الإنسان بالصورة دي. كل الجو اللي أنا بحكي والله العظيم ما ببالغ، أنا بقسم بالله ببالغ. المهم اهي الهام شرشر بقى عادت من جديد. عايزك يا حوده تركز معايا، الله يخليك انت والاخ جيمي. تعالى يا جيمي عشان اوريكم اللي كانت بتدور عليه الهام شرشر من زمان. الحته دي بص، خليك معايا يا جيمي، الحته دي بالظبط. رئيس مجلس الاداره ورئيس التحرير، شايفها؟ ايوه برافو عليك يا جيمي، الهام شرشر. شايف دي كانت بتحلم بيها الهام شرشر. طبعا انتوا عارفين الهام شرشر دي كانت مرات مين؟ ايوه قول انت كده، مرات مين؟ اللي هيقول هديله جايزه. برافو يا اولاد، مرات مين؟ مش النبي واسماعيل، ما تبقاش غلطان. مرات مين يا ابني؟ مش ده، كانت مرات اشرف السعد. صحفيه عاديه جدا بس اموره شويه، شايفه نفسها شويه، ضربت حوار مع اشرف السعد في عزه، اتجوزته، خدت فيلا وحركات وحشت ملايين، هوب بس تلاقيت اشرف اولد فاشون بقى مغضوب عليه. اشرف في الوقت ده كان بيحصل له مشاكل. اشرف بتحصل مشاكل مع مين؟ مع وزاره الداخليه. راحت عامله حوار مع حبيب العدلي اللي كان وقتها في امن الدوله، هوب حس ان ده الفارس الجديد. واشرف طير انت، طار اشرف، اتجوزت حبيب العدلي اللي اهو اشرف السعده. وبعدين راحت مع حبيب العدلي. شوف بقى هم واقفين قدام المناسك، يا سلام، شوف الايمان يا اولاد، الايمان بيطلع كده ما شاء الله ما شاء الله. خلفت هي من حبيب العدلي هذا الشاب الجميل اللي كبر دلوقتي. لكن ما علينا الحلال ما بيضيعش. فلوس اشرف السعد اللي خدتها منه عملت بيها جورنال ليكم. شفت حلاوه الحلال؟ راحت ضربه الجورنال ده بقى، بص بقى الجورنال، المشروعات القوميه تهزم قوى الشر. يعني العنوان طبل بلدي، الرسائل الرئيس السيسي تربك الجبهه الداخليه في اسرائيل. خش بقى على البطل بقى، النجم مكرم محمد احمد يكشف بالادله والاسماء المتورطون في حادث الطائره المنكوبه. ايه بقى علاقه مكرم محمد احمد ده؟ طلع ان مكرم في القصه دي، بص بقى يا معلم، انا بس هرجع لك لمكرم في الزمان ده بقى. عنوان رئيس مجلس الاداره ورئيس التحرير: الغلابه في رقابنا، الازهر املنا، ولكن الله يا سوريا. والله مش سوريا بس اللي الله، ده فيك ناس كتير قوي. ما علينا. بص بقى، مفيد فوزي يا معلم وخالد الجندي، يعني الجريدة الزمان الحقيقة. لا وايه ضمير الانسان، يخرب بيت الكلام الحلو. عايزك انت تخش معايا بقى يا جيمي عشان في بوب كبير عايزين نجيب. ايه بقى علاقة مكرم بالموضوع يا اولاد؟ اهو خش معايا هنا في الحتة دي، خش معايا، ما تخش جامد يا معلم، سيبك من المخرج، خش معايا انا جامد هنا الحتة دي. مشرف التحرير مكرم محمد احمد.
ما هي مبكسله معلش زي بعضه، بس هم الناس هتقراها برضه. مشرف التحرير، مش مشرف ميدان التحرير، في فرق بين مشرف ميدان التحرير ومشرف التحرير. مكرم، لكن الزمان كلها السلوجان بتاعها كل حاجه ليها سلوجان، يعني مثلا زي السمن مثلا، كريستال الذره الشهيه 2007 كده. هنا بقى الزمان ايه بقى السلوجان بتاعها؟ ضمير الانسان. تصدق وجعني حبيب العدلي والهام شرشر واشرف السعد ومكرم محمد احمد. يا اخي قول ضمير الحيوان ماشي انا موافقك، قول ضمير الكلاب، لكن ضمير الانسان ما علينا ما علينا، مش مشكله مش مشكله. ومعاهم الاستاذ مفيد ومسمي حاجاته كده تغريدات مفيد او مفيده. هو يحب يسمي نفسه اسماء ستات. مفيد فوزي عنده الحركه دي. كان زمان عنده حاجه في صباح الخير يصلح لي الاستاذ رئيس التحرير، كان عنده حاجه اسمها ذكريات ناديه عابد. واحده هو مستعين اسم ست كده وبيكتب معاها مقالات باسم واحده اسمها ناديه عابد. فتقعد تخش في مخه، طب انت عايز تبقى ست مثلا؟ بس هو شايف كده كويس يعني. الاخ بقى بص بقى خالد الجندي في حب النبي. ايه يا معلم قربت كده على الراجل لاجل النبي لاجل النبي قوي كده، ما علينا. هي في الاخر الجورنال ده زي ما انتم شايفين بشرة خير. بص بقى يعني العناوين كلها والله العظيم احنا كلاب، والله العظيم احنا معرضين. بشرة خير، اعفاء 32 سنه من الضرائب، الاستفتاء، الازهر والفاتيكان ايد واحده، الامام الاكبر ويشيد مش عارف ايه. وبعدين بص بقى يلا بقى خش تكية اردوغان الخاصه برعايه يلدرم. يلا بقى، ما هو بص في توليفه كده. انت زمان يا معلم في السبعينات عشان تعمل فيلم والناس تروح لك السينما كنت تعمل في الفيلم شويه حاجات كده. اولا لازم البطل يبقى حليوه ومسبسب ومنحنح، دي واحده. 2 البطل لازم تبقى باربي. 3 لازم البطله تشتغل رقاصه عشان تخدم على امها العيانه في البيت، فتشوف البطله وهي طالبه جامعيه وفي نفس الوقت رقاصه. 4 البطل لازم يخش في معركه فيتضرب ويضرب 50 واحد، يضرب 10 من 10 ل 50 يعني. المهم كل التحبيشه دي عشان يبقى الفيلم. وبعدين البطله تطلع ترقص وهي بتعيط. لازم كانت التحبيشه دي. القصه بقى دي بتتحرك دلوقتي عشان تعمل جورنال وتقول للدوله دي اللي فيها السيسي انا معاك، لازم تكتب بشرة خير، لازم تكتب السيسي بيعمل ايه بيهدد اسرائيل، ولازم تشتم في اردوغان وتجيب شويه الحزب الوطني. اذا نحن الان امام على فكره المقر بتاع الامبراطوريه الاعلاميه الجديده بتاعت ده على فكره بيعمل قناه جديده، وغالبا بيقولوا ان القناه الجديده اللي بيعملها اسمه ايه ده حبيب العدلي مش هيعمل قناه جديده، ده هيشتري قناه قائمه بالفعل. يعني في كلام انه هيشتري قناه قائمه بالفعل او هيأسس قناه جديده، بيأسس خلاص قناه جديده. اذا نحن امام مشروع اعلامي متكامل. المشروع ده بقى له مواقع على النت، هيطلع يشتمنا احنا ويطلع يتهمنا بالخيانه والعماله بس فين بقى موقع الشركه؟ هو ده الموضوع بقى. موقع الشركه شقه على ميدان التحرير، بتطل على ميدان التحرير، الميدان اللي اطاح به الاخ حبيب العدلي. نرجع تاني بقى لمكرم محمد احمد عشان ما اخدش الموضوع بس. مكرم محمد احمد بص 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 الجمله دي: الاستفتاء الشعبي على تيران وصنافير غير وارد. بص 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 بقى الانتقام بالتحرير وداعا موجات التحرير. بص الراجل جاي وجواه صديد، يعني الراجل جاي بيع ودمج تغييرات جذريه في الخريطه الاعلاميه اهو اهو. وبرضو حط لي حته دين بقى، ما انت معاك حب النبي بتاع الاخ خالد الجندي، وحط اناقه المحجبات بتوقيع ساره اسامه. الاسم ده انا سمعته قبل كده، ساره اسامه سمعته قبل كده. انا بس عايز الكنترول يتاكد من اللي انا هقوله دلوقتي. ساره اسامه دي كانت بتشتغل في قناه المحور. لو طلع صح هقول لكم مين ساره اسامه، انا بس خدت بالي دلوقتي حالا. ساره اسامه كانت بتشتغل في قناه المحور، انا خدت بالي حالا. ولو طلع ظني صح يبقى انا هعرف النك لو طلع صح، لو طلع ممكن يطلع غلط بس هم بيتاكدوا جوه. على كل حال اذا انت الان امام عوده جديده للحزب الوطني. نرجع بقى تاني لمكرم محمد احمد. مكرم محمد احمد الحقيقه بني ادم غريب جدا، بلغ من العمر ارذله، وده اللي اتكلم عليه الرئيس مرسي يوم ما الناس اتريقت على الرئيس محمد مرسي. الرئيس محمد مرسي ايوه اتاكد، ظهرت الرؤيه وان غدا هو المتمم.
ساره اسامه هي اللي كانت بتشتغل في قناه المحور. ساره اسامه كانت عامله برنامج اسمه العيشه واللي عايشينها في قناه المحور. ساره اسامه دي تبقى قريبه مين بقى؟ طالما اتاكدوا خلاص، تبقى قريبه حسن راتب. لانك انت بقى دخل الحاجات في بعض، قرب الناس. بالمناسبه المشروع ده مش بس اللي قايمه بيه الاستاذه الهام شرشر. والله اسم الهام شرشر لايق عليها قوي. يعني انت لما تحب تقول لها هتقول لها ايه؟ يا الهام ولا يا شرشر؟ على كل حال ساره اسامه دي المشروع ده مش بس داخل فيه شرشر وجوزها، لا ده داخل فيه رجال الاعمال، مجموعه رجال اعمال الحزب الوطني. كده بقى باللينك اللي انا قلت عليه ده بتوقيع ساره اسامه يبقى حسن راتب يا ريس في الموضوع. صدقني اول ما سمعت اسم ساره اسامه، بس قلت اتاكد الاول، ساره اسامه تبقى يبقى عمها حسن راتب غالبا، بنت اخت حسن، حاجه كده كانت ليها علاقه قريبه قوي من الدرجه الاولى بحسن راتب. طيب نشوف بقى الرئيس مرسي قال ايه عن مكرم محمد احمد اللي عاد مره اخرى بس عن طريق حبيب العدلي. نسمع كده الدكتور مرسي. طيب اذا الرئيس مرسي ربنا يفك اسره ادرك من بدري خطوره واحد زي مكرم محمد احمد ثعلب، وبيقول على نفسه من الثوار. ومكرم الحقيقه بيلعب الدور بجداره. يعني نقابه الصحفيين تقف عشان تيران وصنافير، تلاقي مكرم محمد احمد يجي واخد ركن ويجي رايح الاهرام وعامل حفله في الاهرام ضد اللي بيحصل في نقابه الصحفيين. الحقيقه مكرم محمد احمد شخص بانت لبته زي ما بيقولوا الاغنيه، وانتهت قصه كده اديكوا عرفتوا انه مكرم في الحقيقه لا زال قلبا وقالبا مع حبيب العدلي. ده مكرم محمد احمد. اذا انا بس عشان اختم الجزء ده خالص، ان انتوا شفتوا كل حاجه وعرفتوا، انا هسال سؤال واحد بس، يعني بساله للعاقلين. يعني الحزب الوطني اللي كان مطارد لحد فتره قريبه قبل ما يجي عبد الفتاح السيسي، الحزب الوطني ده بيعمل جورنال اهو او بمجموعه رجال الاعمال اسمه الزمان بتاع الهام. اسمها الهام ايه؟ شرشر. الهام شرشر. طيب السؤال بقى هو يعني اشمعنى الحزب الوطني وحبيب العدلي تحديدا اللي من حقه انه يعود ويعمل اسمه ايه ده جورنال وقناه هي دي 30/6؟ يعني انتوا كده وضحت خالص الصوره. احنا انتبه، السياره تعود الى الخلف قوي الى سنه 98. على كل حال نتنقل من حبيب العدلي والهام شرشر، ناخد الفضيحه الدوليه لمساعد وزير البيئه اللي وصف